الحرب الروسية الأوكرانية تكشف معها الكثير. بوتين حازم ويحرك جيشه بدقة، وزيلينسكي حائر ولا يعلم ما قد يحدث، وخلفية كل واحد منهما تلعب الدور الأبرز أمام الشاشات. فالأول مخابراتي يعرف كيف يحرك ويتحرك، والثاني ممثل كوميدي يحب البساطة ويعتقد أنه سيدخل قلوب العالم بسهولة. تصريحات، توترات وارتباكات تكشف خبايا الحرب الروسية الأوكرانية في رأس كل من بوتين وزيلينسكي. فمن أحرج الآخر؟ وكيف يدير كل واحد منهما الحرب؟ يوم إعلان الحرب اختار أفضل ظهور الله، فرجل المخابرات السابق وابن الاتحاد السوفيتي يعرف طريقه تماماً ويعرف من أين تؤكل الكتف بحق. فالرجل الذي أعلن الحرب ضد كييف يعرف كيف يجب أن تدار ويضع لها كل ما يلزم لإنجاحها، وفي ذات الوقت لا يغفل أي خطوة قد تهدد نصره. فمنذ انطلاق الحرب اتضح أن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين يدير الحرب وفق عدة نقاط، أولها الغموض وفرض الخوف على الخصوم. فمن قبل أن تنطلق الحرب الروسية الأوكرانية عرف بوتين بتلك الميزة التي يمكن القول أنه اكتسبها من عمله في جهاز الاستخبارات السوفيتي KGB، وهو الأمر الذي ساعده بشكل أكبر على فهم خصومه والطريقة الأنسب للتعامل معهم، إذ يتعمد فرض الخوف عليهم، وفي ذات الوقت الغموض في الخطوة القادمة له. وفي دليل واضح على ذلك، أصر بوتين على جعل العالم كله وليس أوكرانيا فقط يعيش على أعصابه قبل أن يطلق الرصاصة الأولى في الحرب. فبينما كانت التقارير تشير لاقتراب الغزو، كان بوتين من أكثر الهادئين في الكوكب، وكأن ما يحكى لا ناقة له فيه ولا جمل. لكنه في لحظة مباغتة أطلق الحرب لينشر الخوف معها. يضاف لذلك أن بوتين خلال الحرب أظهر نقطة مميزة، وهي التعامل مع النخبة في روسيا أو حتى الدائرة الحاكمة بأنه هو صاحب القرار، الأمر الذي أجبر الجميع على تأييده دون شروط. وظهر ذلك جلياً خلال النقاش الذي دار بينه وبين رئيس جهاز الاستخبارات في فبراير الماضي، وذلك عندما سأله بوتين عن رأيه باستقلال الجمهورية الانفصالية في أوكرانيا، الأمر الذي أدى لحالة من التخبط لدى رئيس الاستخبارات. لكن رد بوتين جاء بأنه اعترف باستقلالهم، وذلك في إشارة إلى أن القرار سيبقى مركزه منه هو تحديداً. كما تعمد بوتين أن يجعل خصومه حائرين في الرد دائماً. فأوروبا والولايات المتحدة التي هددت بوتين وحذرته من غزو أوكرانيا وجدت نفسها في النهاية في موضع رد الفعل لا أكثر، إن كان في التصريحات أو حتى العقوبات التي وضعتها على روسيا. فمنذ إعلانه الحرب أخذ بوتين بيده مفاتيح الهجوم، وباتت ردود الدول الأوروبية وغيرها هي مجرد مواقف دفاعية خوفاً من تمدد أكبر لبوتين وجيشه. وفي ذات الوقت بخطوات حذرة كان بوتين يلخبطها في كل مرة. كل تلك التصرفات التي توصف بالمتميزة تأتي من كون بوتين يسير على سند قديم، وهو أن روسيا أتت بدلاً من الاتحاد السوفيتي، وأن أمجاد السوفيات ستبقى حاضرة حتى اليوم، وهي الأمجاد التي يتغنى فلاديمير بها دائماً. كما يتضح يوماً بعد يوم أن خط سير بوتين يتجه لإعادة أمجاد الاتحاد السوفيتي، إن كان بالسيطرة والتوسع أو حتى القوة على الأرض، إضافة للفرق بين اليوم والأمس، وهو اللعب الاقتصادي والغاز وغيرها من المواد التي باتت روسيا أقوى بمراحل بها عن السابق. إدارة بوتين للحرب حتى اليوم يمكن القول أنها تدرس، لكن ماذا عن الجهة الأخرى وتحديداً الرئيس الأوكراني؟ زيلينسكي اتخذ موقفاً واضحاً للجميع منذ البداية، ويمكن القول من قبل انطلاق الحرب أنه يلعب فيها بشكل رئيسي على الوتر العاطفي للعالم. فمرة يطالب اليهود للقتال معه،
ومرة يقول أن المسلمين لن يهنأوا برمضان بسبب الغزو، إذ يحاول زيلينسكي تصدير صورة للعالم مفادها أن بلاده تقع ضحية روسيا. فمع انطلاق الغزو كرر مطالباته للشعوب الغربية بتنظيم المظاهرات والاحتجاجات ضد الغزو، وباتت تلك المطالبات تشغل حيزاً واسعاً من خطاباته، ثم دعا لتشكيل كتائب تطوعية للقتال بجانب جيشه. كل تلك الدعاية والمطالبات يمكن القول أن الرئيس الأوكراني نجح فيها بقوة، ويمكن التوضيح أن ذلك النجاح قد يعود لسبب كبير، وهو أن زيلينسكي كان في السابق ممثلاً كوميدياً، وهو المجال الذي أكسبه الشعبية اللازمة للوصول لمنصب الرئيس في البلاد. رغم ذلك لم يخفل مشهداً مهماً لشعبه وللعالم، وهو أنه رجل مقاتل ومحارب على خطوط الجبهات، ليجسد فعلياً الفيلم الذي سبق وأن مثل فيه وهو خادم الشعب، إذ حرص على الظهور باللباس العسكري منذ إطلاق الرصاصة الأولى للحرب، وذلك لإيصال رسالة للعالم بأنه صامد وسيستمر بالقتال إلى آخر رمق. فحتى عندما استقبل رئيس الوزراء البريطاني جونسون أصر على ارتداء اللباس العسكري. مع هذا أوضح زيلينسكي بشكل كبير بأنه ليس بالخبير السياسي، واضعاً خطة التصدي المستمرة كخطة أولى ودائمة. فعلى مستوى المفاوضات للتوصل لحل سياسي بين روسيا وأوكرانيا كان واضحاً أنه ليس بالخبير، فعلى الرغم من إرساله وفداً للمفاوضات ودعمه للحل السلمي على حد وصفه، لكنه في الواقع لم يدر تلك النقطة بشكل صحيح. فعند كل مبادرة روسية للحل السياسي كان زيلينسكي يسخر منها بشكل مباشر، وكأنه ينسفها قبل تطبيقها حتى، وهو التصرف الذي لن يغفر له فيه الروس أبداً. في ذات الوقت يحاول الرئيس الأوكراني مع دعايته العاطفية على إيصال أفكار معينة تقول أن الخطر من روسيا لن يكون في أوكرانيا فقط، بل سيطال أوروبا كلها، في محاولة منه لنشر الخوف لدى الشعوب الأوروبية، واضعاً احتمال وقوفها معه في الحرب أمام بوتين. ويمكن القول أن تلك الخطة قد أفلحت بعض الشيء، فقد نجح باستقطاب العديد من المقاتلين من خارج أوكرانيا ليكونوا قوات إضافية أمام الجيش الروسي وحلفائه. تدار الحروب عادة بالجيوش والقوة العسكرية، لكننا اليوم في زمن مختلف تحسب فيه حركة اليد أمام حركة المدفع. وفي الحرب الروسية الأوكرانية ظهر ذلك جلياً بين رئيس مخابراتي محنك وآخر أتى من خلفية كوميدية ساخرة، ومع ذلك تبقى فرصة النصر ضائعة بين الطرفين.